السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم فيديو جديد. اليوم جيت نشارك معكم براونيز ولا mini brownies. فعلا تيجي مقرمش من برا ومن الداخل تيجي معلك، ما تشبعوش منه، وتيجي بنين ما تشبعوش منه. اللي ما تنجحش معاه براونيز هاد المرة غادي ينجح معاه. خليكم مع الطريقة والمقادير. الى عجبكم فيديو ما تنسونيش من اللايكات ديالكم والتعليقات ديالكم. انا عندي هنايا الشوكولات فينا مخلطه، عندي شوكولات ديال الحليب وشوكولات ديال الكاكاو. غنوريكم الماركة ديال الكاكاو اللي درت. انا درتهم مخلطين. عندي هنايا 200 غرام ديال الشوكولات مخلطه ما بين ديال الحليب ومين ديال الكاكاو. هاد الماركة اللي درت انا ديال الكاكاو انا خلطتهم. بغيتو ديروها كاكاو ديروه، ولا ديال الحليب بوحدو ديروه. وغادي نزيدو عليهم 120 غرام ديال الزبدة. صافي غادي نديرها في حمام مريم الذوب. وعندي هنايا 3 بيضات نزيدو عليهم قبصه الملح وكيس سكر باني. ونزيدو عليهم كاس سنيده. صافي نخلطهم مزيان تيذوبوا ليا ديك حبيبات ديال سنيده حتى ما يبقاوش. نبقى نخلط حتى ما يبقاوش تيذوبوا كاملين. صافي دابت هذيك الزبدة مع الشوكولات، خليتهم انا حتى بردوا. اما عاد نزيدهم على البيض، ما نديرهمش سخون باش ما يطيبوا ليناش البيض. ضروري نخلي هذا الخليط ديال الزبدة والشوكولات تيبردوا، اما تنخويو وتنخلطو. صافي نخلطهم مزيان. اما عاد نزيدو الدقيق وكاكاو. ها ما نديروش الشوكولات والزبده سخان، ضروري نخليهم تيبردوا. صافي غادي نزيد كاكاو. عندي انا نص كاس ديال العنبه ديال الكاكاو، وبالعبره غادي نكتب لكم في الصندوق. ونزيدو عليهم 70 غرام ديال الدقيق. صافي نخلطهم مزيان. الشكل ديالهم اللي خلطهم مزيان. دابا غادي نزيد عليهم الكركاع. انا عندي الكركاع هنا تنهرمشو. صافي نخلط الكركاع مع الخليط ديال البراونيز مزيان. صافي هاد الشكل ديالو اللي ساليتو. وعندي هنا نمونات دهنتهم بالزبده. صافي غادي نبدا دابا نعمر فيهم. والفران 180 درجه من الفوق والتحت، ومن ندخلهم الفران حتى يكون الفران سخون مزيان. اما ندخلهم الفران. انا خرجوا ليا سبعة حبات اللي خرجوا ليا. صافي دابا غادي ندخلهم الفران. ها الشكل ديالهم اللي خرجوا من الفران، اللي خرجتهم من الفران. دابا غادي نغطيهم نخليهم حتى يبردوا واحد شوية، ما نحيدهم من المون. صافي اللي حيدت من المون ها الشكل ديالهم تيحيدوا من المون بكل سهولة، ما تيلصقوش. صافي نبدا نزينو فيهم بالشوكولات. والتزيين اختيار اللي حبيتو تزينوا به. انا غادي نزينهم بالشوكولات وشوية د اللوز مرمش من الجناب. وهذا الشكل ديالهم النهائي. وفعلا هاد mini brownies تيجيو بنان، ما تشبعوش منهم. من برا تيجيو مقمشين، من الداخل تيجيو معلكين، تيذوبوا في الفم. نتمنى تجربوا وتردوا عليا في التعليق. فعلا جاو بنان، ما تشبعوش منهم. الا جربتوهم غادي يكونوا معتمد عندكم، فعلا تيجيو بنان. نقطع معكم وحده باش تشوفوها. وانا هنا باقي ما خليتهمش يبردوا مزيان، الا بردوا تيجيو زوينين. انا قطعتهم هنا باقي سخان، ما بردوش بزاف. الشكل ديالهم من الداخل تيجيو معلكين من الداخل. هالشكل ديالها تتجي معلك من الداخل. نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم. الى عجبكم ما تنسونيش من اللايكات ديالكم والتعليقات ديالكم فقط للتشجيع. يلا مع السلامه، خليتكم على خير.